अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा सबक है सूरत निसा की आयत नंबर 75 और आयत नंबर 76। चलिए अल्लाह ताला के बाबरकत नाम के साथ अपनी आज की क्लास का आगाज़ करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा लकुम ला तुक़ातिलून फ़ी सबीलिल्लाहि वमा लकुम ला तुक़ातिलून फ़ी सबीलिल्लाहि والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيफा। अल्लाह पाक से दुआ है अल्लाह ताला हम सबको कुरान पाक को पढ़ने, इस पे अमल करने और इसमें गौर व फिक्र करने की हम सबको तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन।